السلام عليكم. اليوم خديتكم معايا في واحد الجولة في بريمارك، ولكن صراحة ماشي بحال اي جولة. يعني غادي نشوفوا التواب والفصاله بعين الخياط. اذا كنتي كتخيطي او كتفكري تخيطي شي حاجة لهذا الصيف، فهاد الفيديو فيه شي افكار. المهم غادي يعجبكم وتشوفوا الاقمشة اللي رائجة في هذا العام والالوان اللي غادي تكون في هذا الصيف. يلا بينا نشوفوا شنو كاين الجديد ونستلهموا بعض الافكار الجميلة للخياط. المهم شوفوا هذه القطعة كي دايرة، شوفوا كيفاش التفصيله ديالها. شوفوا هذا، هنايا كاين واحد السروال، هو سروال وفي نفس الوقت كيعطي بحال jupe، هانتوما بحال ديال السندباد، بالحق ما كيبانش، ودايرين له هذا الفوق ديالو. شوفوا الالوان اللي جايبين. شوفوا هذا حتى هو سروال فضفاض من التحت. صراحة عندهم داكشي كيجيبوه غزال الالوان ديالو. انا بغيت غير نصور، الناس كاينين بزاف. شوفوا هذه ال jupe دي بيضاء بالفوق ديالها. صراحة كنصور يعني بسرعة لان الناس ما كيعرفوا، كيخافوا من الكاميرا، كنحاول نتجنبهم. شوفوا هذه كسوه كاملة بالسروال لاصق. هذه حتى هي كسوه خضراء للصيف. هذه داكشي ديال النمر اللي كيبغي النمر. شفتوا هذه كسوه طويلة ديال النمر. هنا كيكون داكشي ديال التخفيضات، هادو دايرين لها غير ب5 اورو، يعني 5000 فرانك. هادو الكساوي القصار. شوفوا عاوتاني هادو السراول بالفوق ديالهم. هادو عاوتاني خارجين جداد، فيهم الالوان. هذا عاود السروال بالفوق ديالو، شوف كي دايرين له لاستيك من الفوق. هادو قميجات عاديين. هادو سراول، هادو ديال القطن والاخر ديال القماش. وهذه صايه ديال البليات. شوفوا هادو الالوان اللي كيبغي الالوان. هذه عاوتاني شوفوا من الفوق دايرين لها لاستيك ومن التحت دايرين لها تقطيعات. هذه عاوتاني غير نص اللي كيبغي يلبس القصير. هانتوما هادو قصار. المهم كاين عندهم بزاف ما شاء الله. جابوا في هذا الصيف جابوا بزاف ديال الكساوي، كل واحد شنو كيبغي يلبس. اكثرية بانوا لي هادو اللي فيهم القطعات بزاف، فيهم بحال التكراش والالوان ديالهم. كاين الكساوي، كاين الا بغيتي سروال والفوق ديالها بحال نفس اللون ديال ديك ديال الكسوة. هادي بحال الواحد الا بغى يخيط يشوف هاد القطعات هادو كي دايرين. هذه فيها بحال الحزام في الوسط، كتجي بحال هكا تصويره. هذه اللي كاين واحد الكسواليات بحالها، هادو سروال الفوق ديالو، هادو عاوتاني غير نص. صراحة هما كيبغيو اكثرية كيبغيو يلبسوا داك النص، داكشي واش كيجيبوه لهم. يعني هادشي كله الثمن زعما عندهم ثمن مناسب. الناس كلها راه كتشري من هنايا من بريمارك. كاين واحد الجهة فيها. التوابات ديالهم يعني صبنيهم ولبسي، يعني ما كيوقع فيهم حتى حاجة. كاين عاود جهة اخرى رخيصة كتقدي تصبني الحاجة وما كتبقاش كما كانت، يعني على حساب كل واحد، على حساب يعني على حساب الجيب ديالو، على حساب قد استطاعته يشري. ولكن صراحة كلشي هنايا في هذا المحل كلشي كيتكسى، يعني هذا غير الطابق الجهة ديال العيالات، كاين ديال الدراري الصغار، كاين ديال الرجال، كاين بلاصة الماكياج، كاين بلاصة الصيكان، كاين بلاصة الصبابط. شو هادو عاد خارجين هاد العام دايرينهم هما والصايه ديالهم، يعني هادو هما اللي دابا كنشوف البنات كيلبسوهم. وقلت لكم كاينه بلاصة الصبابط، كاينه بلاصة الدار، يعني اي حاجة ديال الدار. كاين بلاصة الرياضة، كاين بلاصة الجين، يعني كل حاجة وبلاصتها، يعني كبيرة هادشي. شوفوا الالوان كي دايرين، شوفوا هذا عاود هاد السروال خفيف للصيف، هانتوما شوفوا كيفاش. هذه هي البلاصة ديال التوابات شوية يعني غاليين. شوفوا هذه كي دايرين لها هاد القطعة، كي دايرين لها من التحت، يعني تيشيرت وزايدين لها داك الدونتيل من التحت، جا صراحة جا واعر زوين يعني كفكرة. هانتوما المهم اللي كل واحد على حساب جيبو، كل واحد على حساب شنو كيبغي يلبس. هذه عاوتاني هذه قصيرة كتجي فوق الركبة. على حساب كل وحده، اللي محجبة تلبس هنا في هذا المحل، واللي كتلبس العادي يعني كتلبس حتى هي من هذا المحل. يعني صراحة زوين، كل واحد شنو كيبغي ياخذ. كتنسقي هنايا الالوان وكتاخدي. هادوك كساوي طوال. هادوك الابيض، هادوك كيجيو لاصقين على الجسم. شفتوا كي دايرين زوينين. هادو صايات ديال هذاك اللي الفوق، هادو شوف كي داير كيتطواو على الجسم. شوفوا الالوان كي دايرين. صراحة الى عجبتكم شي حاجة هنا الخياطة، يعني قولوها لي في التعليقات، شنو اللي عجبكم، شنو اللي بغيتو تخيطوا من هاد الموديلات ديالهم. صراحة كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. يعني انا هذا الفيديو دايرة بالنسبة للناس اللي بغاو يخيطوا، الخياطين، كنتمنى يعجبهم، وشكرا لكم.